هاي السطل تعبير. النظام الجائر فكرني أنا إنه بدي أشيل السطل أشحت فيه، هيك عم يخطط لي النظام المخابراتي والأمني. النظام الجائر فكرني إنه بده يشحدني إذا قلعني من وظيفتي عن طريق عملاء ووكلاء، وإنه خلص شحدت أنا. لا، أنا ماني أنا ما شحدت. من فضل الله عبيته كله كلام مفيد لمجتمعي ولشعبنا، لشعب السوري كله. هذا معبر كله. والله الذي يحكم، والله الذي ماله بهذا الشعب، والله الذي ماله بهذا الشعب. وصفوني بألواني، قالوا عني ألماني، قالوا عني عثماني، قالوا عني علماني، قالوا عني ألباني، قالوا عني إرهابي، قالوا عني جاسوس، قالوا عني ملبوس. الوصف وصف القائل، شو بده يقولوا بعرف حالي إنسان. طيارة هالطيارة، شو حلوة هالطيارة، لو دق ديلك بالأرض ما نتخلى عن هالأرض. عيش الأمة الوسطية، عيش الأمة الوسطية، لا تعصب لا تشديد، عادة الاجتماعية، عادة الاجتماعية. أولادي نزحوا عني، هني وزوجتي نزحوا عني، وصار لهم 3 سنين ما شفتهم. نزحوا عني ما شفتهم، يعني بسبب الأزمة هاي نزحوا عني ما عاد شفتهم. صرت أفكر بغيرهم، صرت أفكر بالمجتمع، يعني معاناة المجتمع اللي أنا عايش فيه. كتبت: تأسس الجيشان ساحات الوغى، تدرب الجيشان للقتل معا، تخرج الجيشان كلهما بغى، كلا الاثنان بالموت سعى، شعارهم للشعب كذبا مدعى، الكل بالإرهاب صار المبدعا، وطن الكبير مع من أودع، هل الكرسي حق من ادعى؟ أم الكرسي صار المصنع؟ وقر بآذان الشعوب، وقر بآذان الشعوب لا لن تسمع، دم الأطفال بئس الشرع، مين حلل سفك دم الطفل؟ مين؟ أنا هذا التعبير يلعن روحك يا حافظ، ويلعن روحك يا بشار. هذه نقد للشعارات التي استخدموها في بداية المظاهرات. هاي شعارات، هاي تؤدي إلى الهلاك. ليش عم تلعن بروحه؟ ليش عم تلعن بروحه؟ إذا عندك برنامج وعندك شعارات قدمها للشارع، شعاراتك. أنا ما عم بحارب حافظ ناصر حافظ أو بشار ناصر بشار، بدي برنامج بديل عنه. النصر لنا ان شاء الله، النصر لسوريا، لشعب سوريا، لشعب سوريا، النصر لسوريا. الله اكبر، الله اكبر. أنا كتبت رثاء لنفسي لنرى سوية ماذا فعل الشبح وليس الشيء، ومعه الوكيل العميل الطاغية الباغية، أين وصلوا بحججهم المستوحاة المستنبطة من نظامهم المجرم في دمشق بصفقة فاحل، فليفعلوا ما يشاءوا من إجرام. لن نستسلم وسأموت شهيدا بإذن الله، ولا نامت أعين الجبناء الوكلاء العملاء لبشار الأسد. وليخسع الظالمون العملاء الجبانات تجار الدماء والنساء في كل مكان. يومين الأضحى، يوم توزيع الضحايا، يوم العيد الأكبر إن شاء الله. أنا بضحوا، كل الناس ضحت الحمد لله. اللي ما ضحى بابنه ضحى بأخوه، واللي ما ضحى بأخوه ضحى بابن عمه، وكلياتنا ضحايا لها الوطن إن شاء الله. وقت اللي كنت شرطي ما كنت وزير، كنت شرطي، لكن النظام الجائر استكتر علي أن أكون شرطي.
وكان كثير عليه انه يكون شرطي، لكن انا بدي اثبت للنظام الجائر ولغيره، بدي اثبت له انا ما انا كنت شرطي، بفتخر اني كنت شرطي واخدم الشعب ما اخذ مكيلات. كنت شرطي، يجي لعندي شخص بدي اخدمه مثلا فورا السريع بدون ما اطلب منه يطالع من جيبته 100 ليره ويعطيني اياه. لك ليش عم تعطيني اياه؟ ليش؟ صارت الحياه يعني صار فيها فساد من قبل الشعب، من قبل جزء من الشعب، ومن قبل الحاكم، ومن قبل المسؤولين. صار فساد كبير. انشقاقي شلون يعني انشقاقي؟ انا هاي كلمه انشقاق مصطلح انا بكرهه. انا بقول لك ما انشقيت عن وطني، انا عن وطني وعن بلدي ما بنشق. انشقيت عن اشخاص، نعم بحق لي اقول انشقيت عن اشخاص، اما الانشقاق عن الوطن هذا كفر. انا بده كفر انه واحد ينشق من وطنه ويروح ينضرب على قلبه ويروح على تركيا او على اي دوله غير سوريا والله يقول انا انشق. كذاب، هذا منافق، هذا كذاب. نحن ضد هالادعاء هذا، لانه ادعاء هذا كاذب. شو عم تضرب داعش؟ ليش؟ مين اللي سوى داعش وغير طاحش وفاحش؟ مين اللي سواه؟ هن نفسهم عم يشلفوا الورقه اللي بدهم اياها، فاكرين الشعب السوري اذكى واطهر. الشعب السوري شعب جبار، ولا يمكن ابدا انه امريكا تضحك عليه. الحولة بتشكل 4 ضيعة يا اخي، 4 ضيعة. الحولة لوحدها عددها 120,000 نسمة او اكثر. نحن هذول ال 120,000 نسمة انا عم بحكي باسمهم. نحن ضد امريكا، ضد ضربة ضد ضربة الدبانة بسوريا.